برش الثلج اللي مش عاجبك له كثير استعمالات. غريب، شو بدي استعمل برش الثلج انا يعني؟ برش الثلج بيستعملوه بالمسامك للدجاج بالافران وكثير اشياء ثانيه. انتبه لها بالسوبر ماركت ببرادات العرض كيف بيحطوا السمك على هذا الثلج وليش مش ثلج عادي حاطين لي هيدا للسمك؟ لتلقط كل سطح السمك. هلا انت شو بدك يا طوني؟ اخي انا بدي اتسقف وسقف العالم. وفي سر من اسرار المخابز انه بيستعملوا برش الثلج. انا بيي عنده مخبز بيستعمل البرش وبيستعمل شيء ثاني، سر ثاني. حنخبرك عنه بعدين. كمان نكون اياه بشحيمه. اكيد عنا اياه، قد ما بدك اسالني يا طوني، بس تاكد انه لقمتك مع شحيمه بايادي امين، ملوك التبريد بلبنان.